يابا اقعد اقعد. يابا صدق تحكي، وين نايم؟ واحد نايم بالشارع، شكو بيها؟ قوم عامر، قوم نروح للبيت. اسمع لك، مو بكيفك ولا بمزاجك. بعدين هذا البيت اللي انت قاعد بيه انت واختك ترى فلسين ما اشتري، وروح على ابويا. يلا امشي منا. لك قوم قوم واخذ عمك وولي. يابا يعني الناس من تشوفك نايم هنا شو يقولون علينا؟ شو يقولون؟ شو يقولون؟ خلي يقولون. طبعا عامر انت ما مهتم للناس، بس متعود تفضحنا قدام الناس. لك سامر، لك تالي وياك، يعني وين ما اروح انت ورايا ورايا. اسمع دا اقول لك، انت بردت البيت، ذاك البيت اخذه بالعافية، بعد حتى الوصية مالت ابويا ما افكر بيها. هسه مو وقت هذا الكلام. دريد ابوك ما يريد يرجع البيت، انا رايح، انت ابقى يمي. اي واحد ما يبقى يمي. اسمع سامر، لا توقف بعد هناك بالي، يلا روح. قم دريد، قوم وخذ عمك وروح، يلا قم. عامر قبل لا اروح ارد اقول لك كلمة واحدة، انت اخويا واني اعزك واحترمك لان انت اخويا الكبير. يلا انا رايح.